مدرب فيوتشر علي ماهر. بقول الحمد لله. يعني احنا خسرنا جولة، لكن لسه عندنا في ماتش في مصر ان شاء الله باذن الله. بنلاعب فرقة محترمة برضو في وسط جمهورها على ملعبها، فاكيد احنا يعني كنا متوقعين الماتش هيبقى مش سهل. يعني اكيد الماتش كان صعب. بقول لهم مبروك ان شاء الله باذن الله. عندنا ماتش في مصر. بس الملخص بتاع الماتش في وسط ما انت كنت وحتى وانت خسران 1-0 كنت بتبقى يعني كنت قريب جدا ان انت تجيب جون، لكن بيجي فاول في وسط ما انت بتبقى بتقرب ان انت تجيب التعادل، بيجي جون فاول تتشاط تيجي جول. فيعني بقول هو ربنا مش النتيجه مش مكتوبه لنا يعني النهارده، لكن بقول الحمد لله. في جوله ثانيه ان شاء الله في مصر، ولسه يعني في كذا ماتش. مش عندنا بيراميدز وعندنا الجيش الملكي وعندنا لسه اسكو وعندنا في 3 ماتشات، يعني في 9 نقط بره يعني. بسم الله الرحمن الرحيم. مبروك علينا الفوز، مبروك للجماهير ديالنا اللي حجات باش تساندنا، كنبغيو نشكروها. كما كتعرفوا الخصوم ديال شمال افريقيا كنعرفوا بعضياتنا جيدا. مقابلات تيطغى عليها واحد الطابع النديه والتكتيك. ما كانش عندنا خيار. كتعرفوا مقابلات ديال من دور المجموعات، يعني خاصك تربح عدد كبير من النقاط في الميدان ديالك، وتحاول انك ترجع باقل الاضرار من الماتشات اللي كتخرج على الاكستيريور. الحمد لله 3 نقاط زدناها على الرصيد ديالنا، تنتصدروا سبوره الترتيب. الحمد لله نحن في الطريق الصحيح، ولكن لا شيء تحقق يعني لحد الان. خطوه بخطوه ان شاء الله، ولا زال العمل. جماهير غافيرة إذا حضرت هذه المباراة، وكانت السند القوي لفريق الجيش الذي عاد بقوة. الفريق العريق ربيع حليمات أيضا له رأي في هذا الفوز الثمين. والحمد لله على هذا الانتصار. طبيعة الحال هو انتصار في هنايا على فريق فيوتشر، كان ضروري علينا خصنا نربحوا باش نتصدروا المجموعه ونلعبوا الماتشات اللي بقاو باريحيه. والحمد لله داكشي تاتى لنا اليوم. هذا الفوز كيشكل لنا بزاف، يعني باش كما كتعرف عندنا لي ماتش اونشيني دابا. هذا الفوز كان مهم والحمد لله داكشي تحقق. تنبغي نشكر الدراري صحابي على المجهود اللي كيقدموا. كيف ما كتعرفوا كل ثلاثه ديال الايام كنلعبوا مقابله وكنقدموا واحد المقابلات اللي هي جميله وكنربحوا. ما عليا الا نهنئ الاصدقاء ديالي، وان شاء الله باقي العمل مازال ما درنا والو، باقي تابعنا العمل ان شاء الله اللي نقدروا نزيدوا نحسنوا من المردود ديالنا باش نحاولوا نرضيو هذا الجمهور ديالنا والنادي ديالنا ونرجعوه للمكان اللي كيستحق ان شاء الله الرحمن الرحيم. يبدو ان اللاعبين فهموا الدرس بعد